مخيماتنا، الذين خرجوا في الطرقات فتحملوا عناء الحر والتعب لساعات متواصلة كي نبقى آمنين في بيوتنا. عام كامل مر بمره قبل حلوه على من كتب له البقاء ليعيش عاما جديدا، عام يحمل بين جنباته خفايا لا نعلمها، وكلنا أمل وتفاؤل أن يضمد جراحاتنا الماضية وأن يسكن وجعا عاث بالقلب فسادا. يعني لما شفتك بيت شعر هيك استحضرني، لا تستهينوا بالصغار فالجبال من الحصى. أنا بشوف فيكي الصحفي الواعد النجيب، دائما بتابع أخبارك، بتابع حديثك وبتابع كل مقابلاتك. بتمنى لك التوفيق في حياتك وفي العملية والدراسية جدا. يسعدك يا رب، وأنا أيضا أسعد بلقائي بهذا العام 12 على التوالي. يأتي شهر رمضان في ظل أوضاع اقتصادية ومعيشية صعبة يمر بها قطاع غزة، وذلك نتيجة لاستمرار الحصار المفروض على القطاع منذ ما يزيد عن أكثر من 10 سنوات. تحدث عن موهبة فلسطينية موهوبة بتقديم البرامج، جنان أبو يونس. يسعد صباحك جنان. ما زلنا نتجول في شوارع قطاع غزة، تابعوا معنا هذا اللقاء المتجدد. ومع جنان يحلو الكلام، برنامج جديد لإليك. في البداية قبل نتحدث عن هذا البرنامج خلينا نتعرف على جنان أبو يونس. جنان أبو يونس طفلة فلسطينية من قطاع غزة المحاصر، وبالتحديد من محافظة رفح الحدودية. أبلغ من العمر 11 عاما. موهبتي هي إلقاء الشعر وأيضا تقديم البرامج. حلمي إن شاء الله أن أصبح إعلامية مميزة صاحبة صوت ورسالة. استقبل المسلمون في فلسطين رمضان هذا العام كسائر البلدان العربية والإسلامية في ظل تفشي وباء كورونا الجائح عالميا، فكان صوم وصلاة لكن دون الجماعة، لا تراويح ولا اعتكاف ولا تجمعات ذكر أيضا. فيكي في برنامج مع جنان يحلو الكلام. اعتادت دائما أسواق غزة إنها تكون مزدحمة خلال العيد وهيك، هل سيكون العيد مشمولا بالزيارات العائلية أم سيلزم الناس بيوتهم؟ إطلالة جديدة في أولى حلقاته لهذا الشهر الفضيل رمضان المبارك، كل عام وأنتم بخير. أيام مباركة تشهدها فلسطين وسائر البلدان العربية والإسلامية. إن شاء الله لكل العالم. وصلت جنان. إن شاء الله. برحب فيك يا جنان، الكل برحب فيكي. أنت خطفتي. يسعد مساكم جميعا. الله يسعدك. طيب. بعد عام دراسي استثنائي وفي ظل الظروف الصحية غير المسبوقة التي تمر بها دولة فلسطين كغيرها من الدول الأخرى بسبب جائحة فيروس كورونا وما لحقها من قرارات إغلاق في المؤسسات التعليمية وغيرها، ها هي أيام هذا الشهر المبارك تمضي بنا سريعا، ونسائم الرحمة والمغفرة متواصلة في أيامه ولياليه، وأبواب الخير فيه كثيرة ومتنوعة. والله يعني بنأمل إنه من هين لقبل العيد تكون يعني هذه الظروف يعني تكون يعني خلص مؤقتة وتزول كل أسبابها. ألف مبروك، فزت معنا في هذه المسابقة. معنا الآن هدية مقدمة لك من برنامج مع جنان يحلو الكلام تحت رعاية شركة إبراهيم حمادة لمستلزمات المواد الغذائية. لم تتغير استعدادات أهالي القطاع في استقبال عيد الفطر السعيد في محاولة جادة من الأسر الغزية لرسم البسمة والفرحة على وجوه الأطفال. مرار تدهور الأوضاع المعيشية في قطاع غزة كان لها تأثير مباشر على حياتنا وأحلامنا. كوننا أطفال من حقنا أن نحلم بمستقبلنا وأن ننعم بالسلام والأمان، لكن الظروف القاسية جعلت الطفولة تقتل بالأعمال الشاقة، أجبرت العديد من الأطفال أن يخرجوا للشارع لا للعب والتنقل بين السيارات ومجابهة الأخطار لكسب القليل من المال. السلام. كيف حالك؟ تمام. كل عام وانت بخير. وأيضا الاحتلال أخذوا الحياة منا ودراستنا وحريتنا وكل حاجة منا. أطفال
غزة شموع قد تنطفئ قبل أوانها لأنها لا تحصل على ما يبقيها مضيئة دائما. الأعزاء، مساء الجمال لجوهر الكلمة واللحن والصوت. لفظ الجلالة والصلاة على النبي هما أكثر ما سيتردد في هذه الحلقة، وتلك الأجواء الرمضانية من شهر رمضان المليئة بالمحبة والعشق الديني. الإنشاد الديني فناً من أبرز وأهم الفنون الثقافية التي تزهر بها فلسطين. Jinan Youssef Abu Yunus. I'm a Palestinian refugee living Gaza Strip. I study in one of the UNRWA schools affiliated to the International Relief Agency. For 11 days in a row, Israel aircraft and artillery surrounded the sky of Gaza. Our homes were destroyed and all my beautiful memories gone with the wind. في مدينة رفح الساحلية، تلك البقعة المحاصرة جنوب قطاع غزة، وأمام بحر يحمل في باطنه الحلم لكل نفس في هذه المدينة. يشهد شواطئه هذه الأيام إقبالا شديدا من المواطنين للترفيه عن النفس وتجديد النشاط. أسعد الله أوقاتكم متابعينا الأعزاء، وأكيد مساء جميل وأنيق بلغ فيكم جميعا. أسأل الله تعالى أن نختتم رمضان هذا برضوانه والفوز بجنانه والعتق من نيرانه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم مشاهدينا الأعزاء بالخير والفرح والسعادة في هذا اليوم، في هذا الصباح الجميل الذي تشهده وزارة التربية والتعليم في محافظة رفح تكريم أبنائها المتفوقين من طلبة الثانوية العامة على أرض جامعة القدس المفتوحة. نعم، متفوقون من أجل فلسطين، فلسطين التي تنتظرنا جميعا، وها نحن أبنائها قادة المستقبل ونحن القادرون على تحقيق ذلك. فلنتابع وإياكم أجواء الفرح والتميز في يوم التكريم. مع كل لحظة شغف وكتير أوقات بنكون الأقرب. الفرص كتيرة وأبواب المشاركة متاحة للجميع. لو كيف، لو ليش، لو متى، ولو وين. مفاجآت عديدة بانتظاركم. شو يا ترى بداخل الصندوق؟ يأتيكم هذا البرنامج معي أنا جنان أبو يونس عبر قناة طلائع فلسطين، ومع جنان بيحلى الكلام. My program Great Talks with Jinan, which discusses all of childhood, women and epidemics issues. It also defends the human rights and focuses on children's rights.